السلام عليكم ورحمة الله. شي واحد عافاكم يأكد ليا بلي الصوت مسموع وبلي الصورة واضحة. ان كومونتير عافاكم قولوا لي واش لا فوا اي اوديبل. قول لي حتى ما بيناش مزيان مالغوزمون. بون ملي غادي نجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو، ملي غادي نديروا لا كوريكسيون غادي نهضروا ميم طون. يعني مثلا شي حاجه ما كانش مثلا قابله للقراءه راه غادي نقولها، غادي توضح لكم الامور اكثر. مزيان. داكوغ مزيان مزيان. اولا كنقول لكم عيد مبارك سعيد. كنتمنى الله يدخل عليكم ان شاء الله بالخير والبركات وبالنجاح، النجاح في الباك والنجاح في الحياه ديالكم كامله ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله هاد اللايف هذا الصوره شويه غادي نعالجوا بيان سور هاد المشكل هذا. الوغ هاد اللايف هذا بيان سور غادي يبقى دائما في لاباج بالنسبه للناس اللي ما يقدروش يتبعوا معنا دابا، وغادي نحطو حتى في اليوتيوب. سي بون. وحاولوا عافاكم تبارطاجيو بيسكو كيجيو دي بيرسون على فان ديال هاد اللايف هذا تيقولوا انت راه ما كانش في راسنا ولا هذا. حاولوا تبارطاجيو عافاكم في لي زوتر جروب، في لي جروب ديال باكليب. فهمنا باش نبداو هاد الاوديو هذا. نحاول ما امكن نمشيو شويه مزروبين، ما غاديش نطولوا. فهمنا. ما غاديش نطولوا في اللايف ديالنا. دائما كيف العاده كنحاول ان لي لايف ديالنا ما يكونوش طوال بيان سور باش ما يجيبوش لكم الملل. فهمنا. عندنا واحد 20 سؤال ديال لا كومبريهنسيون ديال اسئله الفهم تو سامبلومون. وهنا هاد الاسئله هادو غادي نتيستيو بهم راسنا، نشوفوا واش حنا فاهمين شنو واقع في هذيك لاغ او لا، واش حنا ضابطين لي زيفينمون، عارفين على لي بيرسوناج، واش حنا عارفين حتى على دوك لي زانديكاسيون، يعني هادوك لي زانفورماسيون كي كونسيرن لاغ. فهمنا. هاد الاسئله كافيين وما كافيينش. هاد الاسئله كيخليوك تضبط بزاف د الامور، ولكن في نفس الوقت الا قدرتي تخدم اسئله وحدين اخرين غادي يكون احسن بيان سور. فهمنا. الوغ شنو بان لكم؟ نبداو الاخوان. بالنسبه للسيده اللي ما كتسمع والو، جو بونس راه الاشكال عندك بيسكو كاين دوطخ بيرسون اللي يقدروا يسمعوا شنو كنقول. نبداو. قولي لي عافاكم واش نبداو اللايف ديالنا، نبداو بليتو الخدمه ديالنا. اللايف ديجا بدا. داكوغ. كيف ديجا قلت الحوجات اللي ما كيبانوش لكم بيان سور راه غادي نقولهم. يعني الكتابه ما واضحاش ولا هذا راه ماشي مشكل كبير بيسكو كلشي غادي نقولو حتى لا كوريكسيون. الوغ هنا نبداو عافاكم. اول حاجه هنايا في لا كيسيون 1 خليتها تشبه، يعني حطيتها كتشبه لا بروميير كيسيون اللي كتجي مورا تكست نهار ليكزامان. كيف ما كتعرفوا كيكون عندنا ان تكست مورا تكست كيجيو دي كيسيون دو كومبريهنسيون، ولا كيجيو بزاف ديال لي كيسيون اللي كيتعلقوا بليتود دو تكست، يعني دراسه النص ولا تحليل النص. الوغ السؤال الاول اللي كنلقاو تقريبا 99% في غالب الاحيان كيتعلق، قلنا بيان سور بهذاك النص، كيسولونا على مجموعه من المعلومات، 4 د المعلومات، 4 د العناصر. علاش كيسولونا نهار ليكزامان؟ فهمنا. في لا كيسيون الاولى ماشي دائما كتجي سو فورم دو تابلو. نورمالمون في اغلب الاحيان كتجي على شكل جدول، ولكن بارفوا كيجي سو فورم دان تكست ترو، كيجي على شكل واحد النص بفراغات وانت كتعمرهم. راه نفس الشيء. الا ضبط امورك غتجاوب عليهم بجوج. تفهمنا. هاد الجدول اللي بغينا نشوفوا فيه بزاف د العناصر ما غاديش يتحط لك بحال هكا. اللي بيتحط لك غيكون فيه غير بعض العناصر وغتعمرهم، وكل عنصر على 0.25. هاد العناصر على نقطه واحده بيسكو تنلقى بزاف د الناس كيقولوا على جوج النقط. لا، هاد الطابلو اللي كيتعطاك واللي فيه 4 العناصر كيسولك عليهم بعض المعلومات راه عليه نقطه واحده 0.25 على كل عنصر، على كل معلومه كتعطيها. فهمنا. الوغ هنا تعمدت نعطي بزاف ديال العناصر، بزاف ديال لي زانديكاسيون، ضبطهم كاملين نهار ليكزامان اللي تعطاك تتجاوب عليها. الوغ على بركه الله نبداو نشوفوا الحاجه الاولى اللي غنبداو بها. هنايا عندنا لوتور، الكاتب، يعني هاد الحويجات هادو كيتعلقوا بالكاتب. عندنا لوغ هنايا، يعني هاد الحويجات هادو كيتعلقوا بلوغ بالمؤلف. تفهمنا. كي تشوفوا هنايا الفراغ عندي شي شويه قليل. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي ندير طريقه باش اننا نقدروا نجاوبوا بيان سور. غنحط هنا 1 2 3
4 5 6 7 8 et 9. فهمنا؟ الوغ كل واحد غادي نكتبو هنا في هاد الورقه هادي باش تكون الامور شي شويه ليزيبل، باش توضح لكم الامور اكثر. فهمنا؟ الوغ غادي نبداو بالحاجه الاولى. هنا كيسولنا على لو نون دو لوتور، السميه ديال الكاتب. ملي كيطلب منك عافاك السميه ديال الكاتب، اكتفي بالسميه ديال الكاتب. فهمنا؟ ما تزيدش تاريخ الازدياد، المكان ديالو ولا شي معلومه واحده اخرى. ملي كيطلب منك عنصر واحد جاوب بعنصر واحد. وبالتالي هنا غادي نبداو عافاكم. الوغ 1 هنايا لو نون دو لوتور غنكتب ديريكتومون فولتير. سي بون، لو نون دو لوتور سي فولتير. هنايا الا ما كتبانش لكم الامور، هنا بين لو ليو ولا دات دو نيسانس، تاريخ ومكان الازدياد. فهمنا؟ الوغ التاريخ ديال الازدياد اش يكون؟ لا دات دو نيسانس. حنا دابا في 2 لا دات دو نيسانس سي نورمالمون 1694 1694. فين المكان ديال الازدياد؟ سي ا باري. هاد السيد هذا فولتير تزاد في 1694 في باريس. فهمنا؟ غندوزو ل 3. هنا عندنا لو ليو اي لا دات دو نيسانس دو مور بليتو، فين وامتى مات، يعني التاريخ والمكان ديال الوفاه. الوغ 3 التاريخ ديال الوفاه سي 1700 1778 1778 بالنسبه للناس اللي ما كتباش لهم مكتبه. فين؟ ا باريس. سي توجور في لا ميم فيل، في نفس دائما في نفس المدينه في باريس. فهمنا؟ غندوزو العنصر اللي تابعو. نتمنى الامور تكون واضحه. غندوزو العنصر اللي تابعو. الوغ العنصر اللي تابعو بنا دوطخ اوفر دو ميم اوتور. حنا عارفين لوطور اللي كندويو عليه هنايا سي فولتير بيان سور. ما كتبش لنا غير كانديد لوبتيميزم، كتب كتابات وحدين اخرين. هنا بنا نعطيو فقط جوج ديال الكتابات وحدين اخرين، جوج ديال المؤلفات وحدين اخرين ديال نفس الكاتب ديال فولتير. سي بون. نقدروا نكتبوا باغ اكزومبل زاديغ هذا السميه ديال واحد لافغ. فهمنا؟ ونزيدو وحده اخرى لا مور دو سيزار. هادو جوج سميات ديال جوج مؤلفات وحدين اخرين ديال نفس الكاتب. نتمنى الامور تكون مفهومه بيسكو غادي نواصلوا. غندوزو دابا لافغ، ان العناصر اللي كيتعلقوا بلافغ. غنشوفوا لا دات دو بوبليكاسيون، امتى نشرات هاد لافغ هادي. سي بون. واش الامور مزيانه؟ واش هاد الامور اللي قلنا جوسكا مانتنون مزيانين؟ باش الا كان شي اشكال نحبسو، يعني تنوضحو مزيان. سي بون كملوا. الوغ قلنا لا دات دو بوبليكاسيون، يعني التاريخ ديال النشر ديال هذا المؤلف. هنا 5 نكتبوا، يعني نورمالمون في هذه البلاصه غادي نكتبوا 1759 1759 فقط. ماشي بيان نكتبوا. شحال ديال لي شابيتر كاينين عندكم؟ يسحب لكم 6. لا 6 هذا الرقم هذا غير باش نقدر نجاوب هنايا. شحال لي شابيتر كاينين في كانديد ولوبتيميزم؟ كاين نورمالمون 30 شابيتر، 30 فصل. فهمنا؟ راه بعض المرات كيسول السؤال ايضا. غندوزو لو جونغ ليتيرير 7. فهنا لو جونغ ليتيرير او النوع الادبي ديال هذه الروايه سي ان كونت فيلوزوفيك. نقدر نقولوا حكايه فلسفيه ولا قصه فلسفيه. مزيان. غندوزو 8. هنا كيسولونا على لو كورون ليتيرير، يعني هذاك التيار الادبي اللي كتنتمي له هاد الروايه هذه. واش مزيان؟ فرقوا عافاكم بين النوع الادبي ديال المؤلف والتيار الادبي فين تنتجات هاد الروايه هذه ولا هاد المؤلف. لو كورون ليتيرير ولا التيار الادبي سي لي لوميير. عصر الانوار بكل بساطه باللغه العربيه. مزيان.
ندوزو دابا لا نوفيام شوز نورمالمون هنايا لو سياكل بينا لو سياكل يعني القرن فاش جات هاد الروايه. بكل بساطه كتجيو هنا التاريخ النشر ديالها 1759 وبالتالي اش نقارن هذا اوتوماتيكمون سي القرن الثامن عشر. سي بون لي 18 سياكل 18 سياكل فهمنا. تقدر تكتبها بحال هكا راه صحيحه لو 18 سياكل سوا هنا في لا كيسيون 9 سوا تكتب لو 18 سياكل يعني بحال هكا اولا تكتبها بلي شيفر رومان فهمنا بهذوك الارقام الرومانيه. تقدر تكتبها بحال هكا كاينين لي زوتر شيفر الا قدرتي عليه يعني الا كتعرف ما كتعرفش كتب غير بحال هكا راه حتى هي صحيحه. مزيان ندوزو حاجه اخرى ندوز لا دوزيام كيستيون. هاد الورقه هادي غنحيدوها مابقيناش محتاجين لها. مزيان وي لا مور دو سيزار وردة الريف اللي كتسول على هذيك لوفغ الثانيه سي لا مور دو سيزار. غادي نحاول عافاكم نبارطاجي معكم هادوك لي ريبونس. هاد لي ريبونس هادو اللي غادي نحطو دابا غادي نعاود نبارطاجي معكم مكتوبين تفهمنا باش يسهل عليكم تاخدو. الوغ ندوزو عافاكم لا دوزيام كيستيون. الوغ لا دوزيام كيستيون كتقول دون سون اوفر يعني في المؤلف ديالو فولتير سوبوز اي ساتاك ا اون فيلوزوفي. هنا فولتير كيعارض وكينتقد واحد الفلسفه. اشنا هي هاد الفلسفه هادي لاكال اشنا هي خصنا نسميوها فقط فهمنا اش سميت هاد الفلسفه هادي. يلا تقدر عافاكم تحطوا ليا كاع لا كيسيون لا ريبونس هنايا. حاولوا ديروا واحد غير هو زربوا شي شويه عافاكم باش ما نطولوش. زربوا شي شويه عافاكم اشاك فوا غادي نخلي لكم فرصه باش انكم تحطوا لا ريبونس ديالكم. عطيونا عافاكم لا ريبونس ديالكم على لا كيسيون 2. نتمنى يكون واحد التفاعل باش حتى الا كان شي اخطاء نصحوهم. في هذا المطاف كاينه لا كوريكسيون يعني تصحيح كلشي بيتعطاكم. سي بون باقي ما طلعت لي تا ريبونس دونك غادي نزرب شي شويه. الوغ هنايا غنهضروا على لا فيلوزوفي لا ريبونس هنايا الفلسفه ديال من اللي كينتقد فولتير في المؤلف ديالو سي لا فيلوزوفي دو لايبنيتس. فولتير في المؤلف ديالو هنا كينتقد واحد الفلسفه ديال هاد السيد هذا كيقول نورمالمون بلي الامور كلها غادا مزيان كاين واحد التفاؤل في الحياه وهذا. فولتير غيكتب هادشي هذا باش يرد على هاد السيد هذا باش يقول نورمالمون الامور ما ماشياش بحال هكا فهمنا باش ما نتعمقوش بزاف في هادشي هذا. هنا شكون اللي كيتبنى هاد الفلسفه هادي في الداخل ديال الروايه هو بونغلوس هو الفيلسوف اللي غادي يمشي بهاد الفلسفه هادي وغادي يحاول يعلمها نورمالمون حتى الكانديد. لكن كانديد بيان سور غادي يكتشف حوايج اخرين ومن بعد غادي يولي يعني يقول له العكس. من بعد غادي يقول له كانديد واش نيت باقي انت يعني شاد في هذاك الراي ديالك بلي كلشي غادي مزيان. الوغ ندوزو عفاكم لا كيسيون 3 quel est le personnage principal de l'histoire. هنا واحد الحاجه عفاكم اللي كنقولوا لو بيرسوناج برينسيبال c'est-à-dire là on parle d'un seul personnage une seule personne كنهضروا على شخصيه وحده ماشي لي بيرسوناج برينسيبال باسكو كاينين بعض الاشخاص منكم اللي يعطي ماشي غير اسم واحد كيعطي مجموعه من الاسماء ديال مجموعه من الشخصيات وحنا ما بيناش بزاف بينا غير واحد. هنايا سي كانديد. نقدروا نعاودوا الصياغه ديال الجواب نقولوا لو بيرسوناج برينسيبال دو ليستوار اي كانديد اولا نقدروا نجاوبوا تو سامبلومون كانديد. فهمنا. هنايا الشق الثاني من السؤال كو ديت فو دو سون كاركتير شنو نقدر تقولوا على الكاركتير ديالو. مزيان اشنو تقدروا تقولوا على الكاركتير ديال كانديد. ديجا كانديد سميتو كتدل عليه فراسكم كانديد بلي السميه ديالو الا جينا نشرحوها شنو كتعني بلي واحد السيد اللي هو ساذج واحد السيد اللي هو نيه واحد السيد اللي بريء. فهمنا. الوغ كانديد الا بغينا نزيدو لو كاركتير ديالو غنقولوا اللي هو كيف داير اللي نايف
مزيان ساذج فيرغول اش نقدر نقول مازال بور فيرغول نقولوا innocent بريء فهمنا نقدروا نزيدوا شي حاجه نقولوا مثلا اي elle est naïf pure innocent et là des mœurs ou la demeure نقدروا نطقوها بجوج طرق d'humeur plus douce فهمنا هاد الاوصاف اللي جبناهم في البدايه ديال الروايه في البدايه ديال المؤلف فولتير كيعطينا اوصاف على هاد كانديد هذا باش نعرفوا من البدايه ديالو فهمنا وما ماشي كاع ضروري نعرفوا هذوك الاوصاف كنعرفوها من خلال السميه ديالو ديجا قلنا سي بون غندوز عفاكم لا كيسيون 4 باش نمشيو شويه مزروبين الوغ بور كال ريزون كانديد شاسي دو شاتو اي بار كي ردوا البال عفاكم بيسكو حنا راه كنانسيستيو هنا دابا على لي زيفينمون باش من سبب كانديد تطرد من القصر وشكون جرى عليه ومن طرف من الوغ لا ريزون نقدر نقولوا تو سامبلومون باسكو ونجاوبوا ديريكتومون اولا نعاودوا صيغه الجواب فهمنا نكتبوا كانديد اي شاسي كانديد تطرد من القصر دو شاتو علاش كار إلا او علاش حيت كان عنده علاقه كان في علاقه حميميه مع كونيغوند إلا او اون ريلاسيون انتيم هاد علاقه حميميه ولا نقولوا ديريكتومون نقدروا نصوب شي حاجه بطريقه اخرى الوغ إلا او اون ريلاسيون انتيم افيك كونيغوند بنت القصر بنت لو بارون فهمنا كانديد كان في علاقه حميميه مع كونيغوند لو بارون غادي يفاجئهم غادي يلقاهم في علاقه حميميه وبالتالي غادي يجري على كانديد حيت هما نورمالمون باغيينش ليه هاد البنت هادي بالنسبه لهم باقي ما وصلش هذيك الدرجه ديال النوبل اللي قدر تخليه باش يتزوج بهاد السيده هادي فهمنا سي بون مزيان سي محمد داكور الو نكملوا باقي ما قلناش باركي نقدر نزيدو تو سامبلومون باغ شكون قلنا باغ لو بارون مزيان من طرف هذاك البارون السيد ديال القصر نتمنى الامور تكون مفهومه في نهايه المطاف الا عندكم دي كيسيون تقدر تخليهم دائما يعني في التعليق واخا حتى يسالي اللايف ما كاينش مشكل غنجاوب على كلشي غندوزو لا كيسيون كي سوي لا كيسيون سويفونت هاد الامور اللي كنقولها راه مهمين راه هما بمثابه مراجعه لهذاك المؤلف بالتالي ما تستهنوش بهذا الشيء هذا الوغ 5 ابري افوار ايتي شاسي دو شاتو من بعد ما تطرد من القصر كانديد ا ديكوفير لو موند كانديد كان عايش في القصر كيسحب له الامور كلها هي غادا مزيان كيف ما نورمالمون بونغلوس كان تيشرح له بونغلوس يقول له كلشي غادي مزيان الدنيا مزيانه راه كاين غير الخير والشر قليل الى اخره لكن يكتشف من بعد ما يخرج من القصر يكتشف الحقيقه ديال العالم est-il comme le lui décrivant ou bien décrivait son maître واش العالم نيت كيف كان تيوصفوا له بونغلوس المعلم ديالو لا بيان سور كانديد غيكتشف بلي العالم كله هو عامر غير بالشرور عامر بالحروب عامر بالاسكلافاج العبوديه عامر بالاغتصاب عامر بالشفره عامر بزاف د الحوايج وبالتالي العالم ما عمرو كان كيف كان تيوصفوا له هذاك المعلم ديالو الو هنايا اللي كيقولوا لنا ايتيل واش هو كيف كيوصفوا له المعلم ديالو نقدروا نجاوبوا ديريكتومون نو بحال هاد الاسئله يكفي انك تجاوب غير نو فهمنا ولكن في غالب الاحيان كيزيدوا لك تيقولوا لك دير لا جوستيفيكاسيون سي بون نقدروا نزيدوا حنايا نو لا العالم يعني لو موند il était ولا elle est plein de mots MAUX ماشي لي مو اللي كتعرفوا ماشي الكلمات الشرور فهمنا اولا بلان دو مال صافي عمر بالشر ولا عمر بالشرور هذا الامر يكون مفهوم غندوزو عافاكم لا كيسيون 6
هنا عفاكم عاد انسيستي على واحد المساله. بزاف الناس كيقول لي هذيك لا سيتوياسيون دو باساج ما كنعرفش لها. خصك تعرف بلي بين الطرق باش كيطلبوا منك تسيتوي لو باساج كيعطيوك مجموعه من الاحداث وتيقول لك رتبها. فهمنا مزيان. وغادي نشوفوا هاد المساله هذه في دي كيسيون هنايا في لا كيسيون 8. يعني الناس اللي مهتمين هاد المساله هذه غادي نشوفها. الوغ لا كيسيون 6 انديك لي نون دي بيرسوناج سولون لي انديكاسيون سويفونت. هنا غادي نبدا نعطيك مجموعه من المؤشرات وحاول انت تتعرف على سميت لو بيرسوناج باش نعرف واش انت بالضبط الشخصيات او لا. فهمنا. الوغ لا بيان ايمي دو كانديد، شنو المحبوبه ولا العشيقه ديال كانديد؟ شو سميتها؟ فريمون بيت نشوف لي ريبونس ديالكم، ولكن مالوغوزمون لي كومونتير تيتعطلوا شي شويه باش ما نطولوش بزاف في اللايف. ديجا ملي كنسول واحد السؤال راه كيكون عندك بيان سور واحد لا ريبونس في عقلك. يالو الا كنتي كتقول كونيغوند هي العشيقه ديال كانديد راه سي كوريكت، لا ريبونس ديالك صحيحه. فهمنا. غندوزو دابا لو دوزيام بيرسوناج لو بريسيبتور دو كانديد. شنو هو المعلم ديال كانديد؟ الا كان الجواب ديالك بونغلوس، راه صحيح. فهمنا مزيان. غندوزو لو دوزيام انديس او لا دوزيام انديكاسيون لو فالي دو كانديد. شكون كان الخادم؟ شو سميت الخادم ديال كانديد واللي رافقوه في مجموعه من الرحلات والتنقلات ديالو؟ سميتو كاكومبو. هذا السميت ديالو لو فالي ديال كانديد. مزيان. هذا لو فالي هو واحد الشخص اللي كيكون في الخدمه ديال السيد ديالو كيمشي معاه. لا سويفونت دو شاتو، اشنا هي الخادمه ديال القصر؟ شنو سميت الخادمه ديال القصر؟ الخادمه ديال القصر الا كانت لا ريبونس ديال باكيت، حاولوا عافاكم دائما لي بيرسوناج كتبوهم يعني بطريقه صحيحه ما تغلطوش فيهم. فهمنا. الا كانت لا ريبونس ديالك باكيت هي على الخدامه ديال القصر ولا سويفونت دو شاتو فلا ريبونس ديالك صحيحه. شكون كان لو جويف تويي بار كانديد؟ كانديد بيان سور الى عقلنا على الاحداث كانديد قتل واحد لو جويف، قتل واحد اليهودي. فهمنا. قتل واحد اليهودي. اشنو سميت هذاك اليهودي؟ تو سامبلومون اشنو هذاك اليهودي الذي قتل من طرف كانديد؟ سميتو إيساكار ولا إيساشار؟ سي بون. مزيان. غندوزو لو بارون. اشنو سميت لو بارون؟ السيد ديال القصر، البارون. سميتو تو سامبلومون تندر تين ترونك. سي بون. ونقول لكم واحد الحاجه، فراسكم الكاتب فولتير اختار له هاد السميه يعني سخريه واستهزاء منه. فهمنا. الو قلنا لو بارون يعني السيد ديال القصر سميتو تندر. حاولوا تكتبوا عافاكم لي شوز بحال هكا تن ترونك. هذا اسم الماني، هذا استهزاء من داك السي استهزاء حتى من اللغه الالمانيه. عرفتوا كيف دايره. الوغ ندوزو عافاكم لا كيسيون 7. السؤال السابع كيقول كونديد ا اسيستي ا اون باتاي اونتر دو زارمي. كونديد بلي جراو عليه من القصر غادي يخرج من القصر وغادي يمشي واحد الوقيته غادي يدخل للجيش، غيدخل بالزمن للجيش. فهمنا. ومورا ما يدخل الجيش غادي يحضر غادي يشهد يعني غيحضر واحد المعركه اللي غادي تكون بين جوج ديال لي زارمي، جوج الجيوش. شكون هما هاد الجيوش؟ لاكال. ملي كنقولوا لاكال هنايا بين نعرفوها شكون هاد لي جوج الجيوش، هاد لي دو زارمي. الجيش الاول اش يكون؟ هما لي بولغار، هما البلغاريين. وهذا جيش ملي كنقولوا لي بولغار حنا في راسنا يقدر يكونوا هذا جيش كاين في الواقع. كاينه دوله وعندها الجيش ديالها. فهمنا. غندوزو الحاجه الثانيه يعني لاغمي الاخرى، الجيش الاخر لي زاباغ. الا مشيتو تقلبوا على لي زاباغ اش يكونوا؟ ديجا لي زاباغ هو واحد الجيش اللي ما كاينش اصلا في الواقع. قلنا لي بولغار هي جيش اللي كاين في الواقع، دوله كاينه في الواقع وعندها جيش ديالها، لكن ملي كنقول لي زاباغ ما كاينش هذا الجيش في الواقع. فهمنا مزيان. جوج اللي كانوا مضاربين بيناتهم لي بولغار ولي زاباغ. مزيان. غندوزو لا كيسيون 8
كتقول لا ميتي اون اوردر سكسيسيف لي زيفينمون سويفون. وهنايا كنقول لكم هنا هذه واحد المساله اللي كتعلق بلا سيتوياسيون دو باساج. نبين الطرق باش كتجي لا سيتوياسيون دو باساج باش ما تخلعكش تسمع لا سيتوياسيون دو باساج وتقول ما عرف شنو. بعض المرات كيطلب منك انك ترتب هذوك الاحداث باش تبين له كوم كون انت راه عارف التسلسل ديال الاحداث في الروايه. غادي نشوفوا شنو هما هاد الاحداث وحاولوا نتوما ترتبوهم يعني في عندكم، وشوفوا واش داكشي اللي قلتو مع راسكم واش هو النيت واش صحيح ولا لا. الحدث الاول كونديد اسيست ا اون باتاي. كونديد حضر واحد المعركه. الحدث الثاني كونديد ايشاسي دو شاتو. كونديد تطرد او تجراو عليه من القصر. الحدث الثالث كونديد اي ريكروتي باغ لارمي بولغار. كونديد دخل الجيش البلغاري. الحدث الرابع كونديد ا eu une relation intime avec Cunégonde. وهاد الاحداث كلها تقريبا كاينه في البدايه في هذوك لي شابيتر الاولانيين هذوك الفصول الاولانيين. كاينه دي عاد بي عاد ا عاد سي كيقول سي محمد واخا يعني كتقول له نورمالمون دي هي كانديد كانت عنده علاقه حميميه مع كونيغون بصح هذا هو الحدث الاول. موراه شنو غيجي في نظركم ملي تكون عنده علاقه حميميه مع كونيغون غيجريو عليه من القصر وبالتالي بي هي دو. الحدث الثاني هو هذا. الحدث الاول كانت عنده علاقه مع كونيغون. الحدث الثاني تطرد من القصر. مورا ملي يطرد من القصر شنو غيدير غيدخلوه لواحد الجيش الوغ سي سي 3. الحدث الثالث هو 3 هو سي. فهمنا مورا شنو بيوقع ملي غيدخل الجيش ما غاديش يدخل الجيش ويبقى هكاك غيدخل الجيش وبالتالي غادي يدزو عليه باش يحضر يعني يحارب. لكن في الحقيقه غاديش يحارب حيت كان خواف وكان غير تيهرب من هنا وتيحاول انه يتخبى. في الاخير البطل هرب من الجيش في مره. الو هنا في الترتيب قلنا دي عاد بي عاد سي عاد ا. هاد لي كيسيون راه كانوا عندكم من قبل راه بارطاجيتهم معكم من البارح مزيان واش البارح ولا البارح. الو غندوز عفاكم لا كيسيون 9. الا كنتو فاهمين والاجوبه ديالكم نتوما اللي كتعتقدوا صحاح فراه الامور غادا مزيان. ما كانوش صحاح يعني راه تصححوهم دابا وحنا كنشوف هاد الامور. الو في لا كيسيون 9 كتقول اون فوا سور لو ريفاج دو لشبون هما كيف وصلوا الساحل ديال لشبونه شنو يوقع. كانديد اي بونغلوس. كانديد مع بونغلوس شنو يوقع لهم يسيبير اون كاتاستروف ناتوريل غيطردوا واحد الكارثه طبيعيه. السؤال هنايا اشنا هي الكارثه الطبيعيه واش فيضان واش زلزال واش بركان واش شي اعصار اش يكون غنسميوها. ملي يحطوا رجليهم فوق الساحل شنو غيوقع الفون سيبير غيتعرضوا لواحد الكارثه الطبيعيه اللي هي بالضبط ان تروبلمون دو تير هزه ارضيه ولا زلزال. فهمنا الوغ il subir هذا لو فيرب subir في الباسي سامبل un tremblement هزه ارضيه un tremblement de terre. عارفين اصلا لا تير هي الارض سي بون دو تير بجوج ديال ار صافي. لا كيسيون 10 les deux étaient victimes d'un autodafé. Dites ce que ce terme veut dire. هاد جوج يعني بيان سور حنا داويين على بونغلوس وكانديد ملي حطوا رجليهم فوق اليابسه غادي تشدوا حيت بالنسبه لهم هما بالنسبه لهذوك الناس السكان ديال ديك البلاصه كانديد وبونغلوس هما الاقدام النحس هما اللي مسببين في هذاك الكارثه الطبيعيه. وبالتالي شنو يوقع لهم يشدوهم غادي يفرضوا عليهم ولا يديروا عليهم واحد لوطودافي غينفذوا عليهم واحد لوطودافي. وبالتالي كانديد وبونغلوس غيكونوا دي فيكتيم غيكونوا ضحايا ديال واحد لوطودافي. السؤال هنا تيقول اشنو يكون هذا لوطودافي. قلنا اشنو كيعني هذا لو تيرم شرحوا بالطريقه اللي بغيتي. فهمنا هاد لو تيرم اوتودافي غنقول لكم بالدارجه عاد نحطوا لا ديفينيسيون ديالو ان كيلكو مو اون بيتيت فراز. لوتودافي نورمالمون هي هي مجموعه من الاحكام اللي كتنفذ على واحد الشخص ولا مجموعه من الاشخاص اللي نورمالمون كيكونوا كوبابل يعني كيكونوا مذنبين. بحال هنا الذنب ديال كونديد وبونغلوس هما انهم جابوا يعني هما اللي تسببوا بالنسبه لهم هما اللي تسببوا في هذاك لو ترومبلومون دو تير. بالتالي غيتنفذ في حقهم واحد الاعدام سواء غيتحرقوا
سوا غيتشنقوا. لكن شنو يوقع اليوم بالضبط؟ كانديد غيتضرب يضربوه مزيان. بونكلوس غيعلقوه يشنقوه، فهمنا. لكن غادي بيان سور يجيو من هادشي كامل. الوغ اشنو غادي نقولوا هنايا؟ لوطو دافي تقدر تبان لكم الكتابه، قبل ما تبانش لكم انا كنقرا اون ميم طون. اي ليكزيكسيون الوغ l'exécution d'une condamnation. كنعتذر على الخط ديالي ما كانش واضح بيسكو انا واقف دابا ما قالش باش نقدر نكتب condamnation. soit alors une condamnation qui exige les quatre فرض qui exige soit le fait de brûler ou là de pendre. Le fait de brûler. تنحاول نعطيكم هاد لا ريبونس بطريقه اللي بسيطه. ou de pendre un coupable، يعني احراق او لا شنق ديال واحد المذنب، فهمنا. قدر هاد الحاجه هادي يعني هاد لوطودافي تعرفوا نتوما بطريقه اخرى. ليسونسيال هو ليكزيكسيون ديال واحد التنفيذ ديال واحد الحكم بكل بساطه اللي كيقتضي الحرق او لا الشنق ديال واحد الشخص معين. 11 quelle est normalement quelle est la direction de Candide après avoir tué le juif Issachar et le grand inquisiteur. Candide قتل جوج شخصيات. كانديد راه قتال ومن بين الاشخاص اللي قتل لو جويف إيساكار ولا إيساشار و لو غراند انكيزيتور. اش من وجه خدا ملي قتلهم؟ كان خدا الوجه باش نزربو شي شويه، الوجه ديال كاديكس ولا كاديس، راه كتقرا بجوج طرق. هذا واحد لو بور، واحد الميناء في اسبانيا. الوغ elle a pris نقولوا ديريكتومون il a pris خدا الوجه، elle a pris la direction de Cadix. هذا واحد الميناء. كي لاكومباني يعني شكون كان معاه، شكون كيصاحبو ديك الساعه؟ il était يعني كان مصاحب il était accompagné. لي ريبونس نحطهم لكم مكتوبين ديجا. ليسونسيال هنا هو انكم تفهموا. الوغ il est accompagné de شكون؟ كونيغوند، كان معاه كونيغوند اي لافيي وهذيك المرأة العجوز اللي كانت معه، فهمنا. هنا لا كيسيون 12 كتقولنا دو كاكومبو يطامني. منين جا كاكومبو؟ كاكومبو هي واحد الخادم قلنا واحد لو فالي اللي خداه كانديد. منين جابو؟ من فينيس. سي بون. il est amené de Venise باش نمشيو شويه مزروبين. فينيس هي بندقيه، واحد المدينه في ايطاليا بيان سور. مزيان. غندوزو ل 13 شفنا بحالها. هاد لا كيسيون 13 شفنا بحالها دابا. ميتي اون اوردر سكسيسيف، غنحطو في ترتيب متسلسل لي زيفينمون سويفون. يعني عندنا هنا واحد المجموعه ديال الاحداث غادي نحاول نرتبوهم، فهمنا. غنشرحهم لكم ونقول لكم الترتيب ديالهم نورمالمون. الوغ الحدث الاول كيقول لنا كانديد a tué le frère de Cunégonde. Candide قتل خو Cunégonde. الحدث الثاني كيقول لنا Cunégonde est devenue la maîtresse du gouverneur. Cunégonde ولات العشيقة ديال لو غوفرنور. لو غوفرنور هنا ديال بوينوس ايرس، باسكو ملي يوصل بوينوس ايرس لو غوفرنور غيطيح في الحب ديال Cunégonde وبالتالي غياخدها. سي بون. الحدث الاخر Candide a tué les singes. كانديد قتل القروده كي سويفي لي دو في نو، باسكو ملي كانديد مشى هو وكاكومبو لهداك واحد المرعى هو جالس يبان له جوج بنات اللي هما عريانات ومتبوعين من جوج ديال القروده وكيغوتو. هو بالنسبه له كان يسحب له بلي هذوك البنات في خطر، بالتالي غيتيري في هذوك لي سانج في هذوك القروده ويقتلهم، يعني قتل جوج القروده. اش يكونوا بليطو اش يكونوا قلنا هاد القروده هما نورمالمون العشاق
ديال هادوك جوج بنات، وكونديد ما فراسوش هاد الهضره هادي. كاكومبو هو اللي غيفهمها ليه من بعد. الوغ كانديد اي كاكومبو سو سون سوفي دي زوريون. كانديد وكاكومبو نقدو راسهم من هادوك لي زوريون. لي زوريون هما السكان ديال هاديك البلاصه فاش كاينين هادوك البنات وفاش شافوا هذاك المشهد. فهمنا؟ الوغ الترتيب ديالهم عافاكم. جوبا كتقول سي بي دي ا. سي بي دي ا يعني نورمالمون كونديد ا tué لي سانج. نو هاد ليفينمون هذا راه كاين اللي سابقو. ليفينمون اللي غيسبق هنايا هو كونيغوند غادي تولي العشيقه ديال لو غوفرنور، حيت كانوا في بوينوس ايرس. موراها كانديد وكاكومبو غادي يخرجوا من هذيك بوينوس ايرس. فهمنا؟ غادي يمشيو يشاركوا في واحد الحرب مع اليسوعيين. فهمنا؟ يعني الحدث الاول كتبوا هنايا 1 سي بي. فهمنا؟ مورا هذا الحدث شنو غيجي؟ ملي غيمشي يشارك كانديد، ملي غيمشي يشارك في الحرب غيتلقى معاك لو فخير دو كونيغوند، ترو كونيغوند، واللي كانت عنده واحد الرتبه في الجيش ديك الساعه. كانديد ملي غادي يلقى بلي لو فخير دو كونيغوند ما كيتقبلش الفكره ديال ان ختو، يعني لو فخير دو كونيغوند يعني كونيغوند ختو ما كيتقبلش الفكره بلي كانديد غيتزوج له بختو. فهمنا؟ حيت ختو بنت لو باغون هذا، بنت القصر، وهذا خصهم يعطيوها لشي واحد اللي واصل النيفو ديالو. وكونديد اصلا واحد السيد اللي ما حتى النسب ديالو ما مضبوطش. فهمنا؟ وبالتالي ما قبلش الفكره ديال الزواج ديال كونديد من كونيغوند. وبالتالي اشنو غيضطر كونديد يدير؟ غيقتلو، حيت لو فخير دو كونيغوند هو الاول غيجبد السلاح ديالو بيقتلو. وغيضطر كونديد هو بالزربه غادي يجبد حتى هو السلاح ديالو غيقتلو قبل ما يطرد للهجوم. فهمنا؟ الو لو دوزيام ايفينمون هو ا. سي بون. مورا شنو غيجي؟ غيجي ليفينمون سي كانديد ا tué لي سانج. كانديد حيت ملي غيقتل لو فخير دو كونيغوند غيمشي لواحد المرعى يجلس هو كاكومبو. اشنو يوقع له؟ غيشوف قلنا هذاك المشهد وغيسحب له بلي هذوك جوج بنات في خطر، غادي يقتل هذوك جوج قروده اللي كانوا تابعينهم. وبالتالي هذا هو ليفينمون اللي يتبعو. ملي غادي يقتلوا قلنا هاد جوج قروده، هذوك لي زوريون السكان ديال هذيك البلاصه غيحكموا عليهم، غياكلوهم، كتفوهم بياكلوهم، حيت هما كانوا ياكلوا لحم البشر. فهمنا؟ مزيان. واش كالوهم في الاخر؟ لا. كانديد وكاكومبو قدروا انهم يقضوا راسهم يمشيو. شكون اللي كان له فضل على هذاك الشيء؟ هو كاكومبو، هو اللي تولى المهمه ديال الهضره، هو اللي كان هضر وخاطبهم وقدر يقنعهم. فهمنا؟ الو لو ديرنيير ايفينمون هو 4 14. Candide a rencontré lors de sa sortie du pays d'Eldorado. Candide تلاقى اثناء الخروج ديالو من لو بي ديلدورادو. عرفنا سكو كانديد كان في لو بي ديلدورادو ولكن ما بقاش فيه، خرج. ولقيته فاش خرج تلاقى مع واحد ليسكلاف دو سيرينام، واحد ليسكلاف من واحد المنطقه فرنسيه، واحد الاسير ولا واحد العبد من منطقه فرنسيه. لقاه في واحد الحاله يرثى لها، السيد لابس غير كيلوط. فهمنا؟ اللي مال تريتي تعرض لسوء المعامله من طرف السيد ديالو. هاد ليسكلاف هذا غيعاود لكوندي يقول له حنا شنو يديروا لنا، شنو تيديروا لنا، كيفاش يعاملونا. فهمنا؟ بلي كيقطعوا لهم يديهم رجليهم وكيبدلوا لهم هذاك الكيلوط غير مره في العام. فهمنا؟ ولا حاولوا يهربوا كيقطعوا لهم رجل. مزيان. هادو احداث كنفكركم بهم باش تعرفوا. لكن هنا لا كيسيون ديالنا كي تيل سو ديرني، يعني شكون هاد لو مات، شكون السيد ديال هاد ليسكلاف هذا، شكون السيد ديالو، شنو سميتو؟ حيت كونديد غيسولو، غيقول له شكون اللي عاملك بحال هكا، يقول ليه السيد ديالي واشنو سميتو؟ سي مسيو فوندير دوندور. سميتو مسيو غنكتبو اون ميم طون. سولنا دابا على سميت الشخصيه، غنقولها مسيو فوندير دوندور. اجيكم السميه شي شويه بشكل، وهادشي راه كان متعمد بيان سور. فهمنا؟ غندوز لا كيسيون 15. pourquoi ces deux complices quittent le pays d'Eldorado. قلنا دخلوا هاد البي ديلدورادو لقاو فيها ثروات هائله وبزاف الحوايج زوينين نورمالمون، يعني نقدروا نقولوا الجنه. علاش يخرجوا منه؟ pourquoi علاش؟ la réponse parce que tout simplement Candide il a eu une amende
كانت عنده واحد لامونط واحد العشيقه وبالتالي غادي يخرج باش يقلب عليها خلاها ديجا في بوينوس ايرس اللي متخدات من طرف هذاك الحاكم. الو باسكو نقدروا نجاوبوا باسكو ولا نقدروا نعاودوا لا فورمولاسيون ديال لا فراز. باسكو parce qu'ils avaient l'intention كانت عندهم النية علاش خرجوا حيت كانت عندهم النية l'intention de chercher كونيغونت كانت عندهم النية انهم يقلبوا على كونيغونت شو ياخذوها. avec quoi sont-ils chargés lors de leur sortie de ce pays باش كانوا محملين هاد الناس هادو يعني كانديد ومع كاكومبو باش كانوا محملين نديروا لا فيرغول نكملوا لا ريبونس ديالنا. ils sont chargés كانوا محملين باش des richesses كانوا محملين بثروات des richesses et des présents et نكمل هنا des présents. غتقولوا شنو هما des présents؟ des présents هما الهدايا وهداك الشيء كاع اي حاجه عندها واحد الثمن عندها واحد القيمه كيجبها لواحد من واحد البلاصه اللي كان فيها. فهمنا؟ alors la question 16 الامور تكون واضحه. alors la question 16 quels sont les deux personnages qui ont été victimes d'un auto da fe تعاود هاد لا كيسيون هادي نوعا ما ولكن هنا كنسولوا على الشخصيات شنو الاسماء ديالهم شكون هما جوج الشخصيات اللي كانوا ضحايا ديال واحد لوطو دافي. تو سامبلومون سي كانديد الشخصيه الاولى سي كانديد ومعاه بانغلاس. انا عاود نقول لكم واحد الحاجه في ليكزامان تقدر تعطي لا ريبونس ديالك ديريكتومون تقدر تعاود دير الصيغه ديال الجواب. هاد جوج طرق صحاح ما فيهمش ما كاينش اشكال في هذه المساله. غندوزو عافاكم لا كيسيون اللي غتبع هادي سي لا كيسيون 17 après son retour du pays d'Eldorado ملي رجع من هذاك لو بي ديال دورادو ملي رجع منه كانديد سو سيرفي دي ريشيس كان تيخدم اولا كيستعمل هذوك الثروات كيلا ابورتي لي جاب بور بليزيور شوز باش يقضي بها مجموعه من الامور. tu en cites deux قلنا جوج الحويجات اللي كانت يستعملوا فيها هاد لي ريشاس هادو استعملوهم في الحقيقه بزاف د الحوايج. انا نفكركم باش يتنقل هادوك لي باترون دي باطو دي لي فيسو هادوك صحاب الباطوات ملي كيبي يتنقل من بلاصه لبلاصه فوق البحر كيطلبوا منه فلوس يعني هاد حاجه كانت يستعمل فيها الفلوس اللي جاب هادوك لي ريشاس الثروات اللي جاب. كانت تشد قلنا في باري كانت تشد في باري وباش ياخذ الحريه ديالو اشنو غيدير باش ياخذ الحريه ديالو خصو يخلص عليها. فهمنا؟ كانديد تخدات منه كونيغونت باش يسترجعها خصو يخلص عليها ثاني. تفهمنا ان كنت يستعمل دوك الفلوس وفي نهايه المطاف شنو غيدير كانديد غادي يشري مزرعه يعني عندنا بزاف د الحوايج حنا بينا منهم غير جوج. فهمنا؟ الو نقولوا il sont servés يعني كان تيخدمهم يستعملهم pour acheter باش يشري اولا pour payer نقولوا من الاحسن باش يدفع الثمن ديال الحريه ديالو payer sa liberté باش يدفع الثمن ديال الحريه ديالو. قلنا راه تشد وبالفلوس يقدر انه يلقى الحريه ديالو sa liberté et celle de son amante وحتى ديال المحبوبه ديالو امون. فهمنا؟ نقدروا نقولوا سي ils s'en servaient pour acheter une métairie ils s'en servaient pour se déplacer خدمهم باش انه يتنقل خدموا يعني دوك الفلوس باش يشري مزرعه الى اخره. تفهمنا؟ غنشوفوا دابا لا كيسيون 18 قربنا نساليو مابقاشنا بزاف. الوغ ا فينيز يعني في البندقيه فينيز هي واحد المدينه ايطاليه كيف ديجا قلت. الوغ ا فينيز كانديد اتوندي دي نوفيل دو كاكومبو راه ملي خرجوا من لو بي ديال دورادو راه مبقاوش بجوج كانديد بقى في فينيز في البندقيه كيتسنى كاكومبو بيسكو هو صيفط كاكومبو يعني سخرو صيفطو عطاه فلوس قال لي سير شري لي كونيغون من عند هذاك الحاكم حيت الحاكم غادي يوصلوا غادي يعطيه فلوس غادي يعطيه كونيغون تو سامبلومون هادو غير ايماء غير ايماء جامع ديال الامه كيتباع وكيتشرى تو سامبلومون. الوغ وي تيتيل سو ديرنيي فين كان هاد الاخير يعني هاد كاكومبو فين كان il était كنمشي يقلب على كونيغون نمشي نشري كونيغون il était en recherche
دو كونيغوند. تقدر تجاوب بشي طريقه اخرى، ليسونسيال هو تقول لنا فين كان في بوينوس ايرس. فهمنا؟ نقدر نزيدو لو ليو بوينوس ايرس. مزيان. داكوغ يعني مور هاد لوفر هادي بيان سور غتجي اون اوتر اوفر هي لو بير غوريو ولا الا تيجي فان فيو كوبلور. مزيان. هاد الامور بسيطه، خص الواحد ينتبه معاه شويه. الوغ في لا كيسيون 19 اسكو كانديد ا ريوسي enfin à épouser كونيغوند؟ واش كانديد نجح في نهايه المطاف باش نتزوج بكونيغوند؟ وي. بحال هاد لا كيسيون جاوبو غير بوي، ولكن كونوا على يقين في ليكزامان في الحقيقه كيعطيوك بحال هاد لا كيسيون وكيقول لك جوستيفي تا ريبونس. فهمنا؟ ويقدر يقول لك مثلا جوستيفي تا ريبونس افيك ان انديس ريليفي دو تاكست. تقدر تجيب انت من التاكست شي مؤشر اللي كيدل على هاد الهضره اللي قلتي على ايه او لا لا. فهمنا؟ تو سامبلومون كانديد تزوج في نهايه المطاف كونيغوند واخا ما بقاش باغيها. علاش؟ حيت ما بقاتش زوينه السيده، تعرضت لبزاف د الحوايج ولات خايبه، ولات حتى لا يمكن تحملها كيف قال لها فولتير. il est devenu insupportable laide et insupportable خايبه ولا يمكن تحملها. فهمنا؟ غندوزو لا كيسيون 20. سي تيرميني. كيفاش صارت القصه هنا؟ بحال لا كيسيون هادي نوعا ما كتعطى نقدر نقول مجانيا، بيسكو تو سامبلومون هنا عندك بزاف ديال لي زيفينمون في لا فان ديال ليستوار. تقدر تقول لنا منها انت داكشي اللي عقلتي عليه. عرفنا هاد لي بيرسوناج نورمالمون شراو واحد المزرعه وبقاو تيخدموا فيها. فهمنا؟ الوغ غنقولو تو سامبلومون لي دو زامون، هادوك جوج د العشاق، هنا كنهضروا على كانديد و كونيغوند، se sont mariés تزوجوا. سي بون. اي نقدر نكملو ما نديرش هاد لو بوان. اي ils ont acheté وشراو واحد المزرعه acheté une métairie acheté une métairie où ils travaillaient اللي بقاو كيخدموا فيها. où ils travaillaient A I E N T l'imparfait. سي بون اللي كانوا كيخدموا فيها. مزيان. هاد الامور تكون واضحه. سي بون. هادي كانت لا ديرنيير كيسيون. يعني الامور هنا راه بسيطه. دابا فاش سالينا ربي تعافاكم اذا كان عندكم دا كيسيون قدرت تحطوهم هنايا، حيت الاشكال فين كاين كيف ديجا قلت. تقدر انت تشوف هذاك الريزومي يعني تمشي تطالع على الملخص ديال واحد الروايه وتتقول مع راسك ايه فاهم، ولكن ملي نجي نقول لك عاود لي الاحداث والاحداث خاصهم يكونوا مرتبين تجيك واحد الصعوبه معينه، ما كتقدرش تعرف على لي بيرسوناج وتعقل عليهم. داكشي علاش بحال لي كيسيون هادو هادشي باش مزيانين بزنك تتعاود ترجع لهداك الشيء اللي شفتي يعني تزيد تستوعبو وترسخو اكثر في دماغك. مزيان. بون عندكم عافاكم دا كاستيون تقدر تطرحوهم بيسك غادي نحبسوا هاد اللايف باش ما يطولش. واللايف كيف ديجا قلت راه غادي يبقى في لاباج وغادي نزيد نبارطاجيه في لاشين مول فرونسي. سي بون. كنقول لكم راه جايين بيان سور دوطخ لايف ان شاء الله باش ما نبقاوش نخدموا غير لي ليسون لينغويستيك هذيك الدوش اللغويه، غادي نخدموا اوسي دوطخ شوز. تفهمنا؟ وهاد الاسئله هادو غادي نعاود نكتبهم يعني نطابيهم باش يكونوا واضحين وحيت ما عرفتش دابا واش الصوره واضحه ولا لا. يلا باش نتفاداو حنا هاد المساله هادي كاين مثلا الاجوبه اللي ما بانوش لكم انا غادي نعاود نكتبهم طابيهم نعاود نحطهم لكم في يعني في لاباج يعني في هاد لا ميم باج ان شاء الله وحتى في اليوتيوب. سي بون. لا كيسيون عافاكم. الا ما عندكمش دي كيسيون قولوا ما كاينينش دي كيسيون باش نساليو اللايف ديالنا باش ما يطولش باش تقدروا تمشيو ديروا دوطخ شوز. بون عاود ثاني بغيت نقول لكم واحد النصيحه اون فوا تحط قدامكم ان اكزرسيس ولا ان انسومبل دو كيسيون حاولوا ديروا معاهم مجهودكم، حاولوا تقاتلوا معاهم بكل بساطه. ما تقولش مع راسك لا راه فهمت هذاك الدرس، لا. وخاصكم دائما تبقاو ترجعوا لي زيكزامبل باش تشوفوا لي الشوز كيفاش تحطوا. فهمنا؟ وي بيان سور لي ريبونس غادي تحطوا نو هذا ماشي اكزامان
ماشي اكزامان، هادو دي كيسيون دو كومبريهنسيون اللي انسيست فيهم على ثلاثه د الحوايج. الحاجه الاولى هو خص المعلومات يكونوا مضبوطين، هذاك التاريخ ديال النشر، الكاتب فين تزاد وامتى، النوع الادبي، القرن الى اخره، كاع دوك الحويجات، المعلومات اللي كتعلق بالمؤلف اللي ما كيتبدلوش الا تبدل المؤلف. الحاجه الثانيه هما الاحداث والتسلسل ديالها، لي زيفينمون برينسيبو بيان سور، لي زيفينمون برينسيبو ولا سكسيسيون ديالهم، التسلسل ديالهم. والحاجه الثالثه هي لي بيرسوناج لو رابور بيناتهم، الشخصيات والعلاقه بيناتهم. فهمنا هادشي اللي كان نورمالمون في هاد لي كيسيون اللي انسيستيت عليه. وي بيان سور بحال هكا حاول طالع على ليكزامان. وكاين بعدا دي كيسيون هذا اللي خديتهم من لي زيكزامان باش نبقاو دائما حنا ماشيين في لو ميم سونس ديال هاد يعني الطريقه باش كيتحطوا لي زيكزامان. سي بون. غادي يكونوا بيان سور دوطخ لايف. محمد مسعودي كيقول كومون ايتيل دوفوني اسكلاف. شكون؟ على من داوي؟ راه راه هاد لوفر هادي عامره دي اسكلاف، عامره عبيد. على من شكون داوي عليه دابا انت؟ حيت ملي كتقولي اسكلاف هنا عاوتاني، واش داوي على اسكلاف ماسكولا ولا اسكلاف فيمينا؟ بيسكو كاين بزاف لي اسكلاف. راه لا فيي ديك العجوز كانت حتى هي اسكلاف، كاينه كونت كانت اسكلاف، هذيك الباكيت حتى هي راه اسكلاف، راه سيده خدامه في القصر، خادمه د القصر. هذاك ليسكلاف، هذاك لو نيغر دو سورينام راه حتى هو اسكلاف. راه شي عامر دي اسكلاف. اصلا فولتير كتب هذا الشيء هذا باش ينتقد بزاف د الامور في العالم، الحرب، العبوديه، اغتصاب مثلا اللي تعرضوا له مثلا هذوك السيدات لافياي وامها الى اخره. فهمنا. النص اللي كيتحط شنو المحل ديالو من الاعراب؟ يعني هو السؤال اللي شنو المحل ديالو من الاعراب؟ هو بكل بساطه هذاك هو لو سيبور، هذاك هو المركز ديال الامتحان كله، هو جميع الاسئله كتعلق به بطريقه مباشره او غير مباشره، كون على يقين. حيت مورا النص كتجي ليتود دو تاكس 10 د الاسئله على دراسه النص، كلهما يكونوا اسئله الفهم ولا حتى ديال اللغه ولا حتى ديال الراي، حيت كيكونوا نورمالمون هاد مجموعه الاسئله ديال الفهم هادشي كله داخل في ليتود دو تاكس. هذيك 10 النقاط الاولى كيكونوا عندك اسئله ديال الفهم، كيسولوك على النص بطريقه مباشره وحتى على المؤلف. فهمنا. يقول لك مثلا من خلال القراءه ديالك المؤلف حاول ترتب لنا هاد الاحداث. يعني هادو اسئله الفهم، موراهم كيجي اسئله ديال اللغه، يقدر يكون سؤال واحد جوج حتى ثلاثه ولا اربعه كاع. فهمنا. اسئله ديال اللغه يعني كياخذوا لك نص، كياخذ النص كله هو تيقول لك شنو تستعمل فيه كوم ريجستر، او لا يعطي لك واحد لا فراز معينه، واحد الجمله معينه، يقول لك شنو لا فيغور دو ستيل اللي فيها. حنا دابا سالينا مع لي كيسيون د لا لونغ، هذوك الاسئله ديال اللغه. غنمشيو حاجه اخرى، كيكون واحد السؤال حتى لجوج سؤال ولا جوج، يعني هما الاخرانيين 9 او 10. فهمنا. كيسولوك على الراي ديالك بخصوص واحد الفكره معينه دارجه بها النص، يعني التفاعل ديالك مع النص بكل بساطه. يعني انت دائما ماشي مع النص. اما لا برودكسيون كري حتى هي تتعلق بالنص، بشي موضوع جا به النص. الا كان النص مثلا كيهضر على وقيته فاش هادوك جوج الجيوش مضاربين بيناتهم، يعني واحد الحرب، واحد المعركه بيناتهم، اوتوماتيكمون في لا برودكسيون كري بيقول لك راه بزاف الناس مثلا باش يسووا هذوك الخلافات كيلتجؤوا للحرب. واش تي راه عنده علاقه اوتوماتيكمون بالنص. ممكن كلشي ممكن. يقدر يعطيكم شابيتر 12، ما غاديش يكون شابيتر بعدا، غادي يكون غير ان باساج، حيت شابيتر راه كبير شويه ما يمكنش بيان سور يحطوه. فهمنا. يعطيك مثلا واحد ليكستري من هذاك لو شابيتر، ممكن حاجه اخرى، ممكن كاع شي حاجه اخرى من شي اوفر واحده اخرى. لو بروشين لايف انا ما كرهتش من غدا نديروها، غير الوقت ما ما كيساعدش مالوغوزمون. سي بون. لا فيديو غتبقى هنا بيان سور. الوغ كنشكركم بزاف على هاد على هاد المتابعه ديالكم من هاد اللايف هذا. اذا كان عندكم دا كيسيون بيان سور تقدر تخليهم في لي كومونتير، بالاحسن في لي كومونتير، باسكو في لي ميساج كيجيو بزاف ديال لي كيسيون ما كنقدرش نجاوب كلشي بيان سور. نتمنى عافاكم تفهموا هاد المساله. الوغ شكرا لكم بزاف. كنعاود نقول لكم عشركم مبروك، عيد مبارك سعيد. كنتمنى الله يدخل عليكم ان شاء الله، سورتو بالنجاح في الباك وحتى في الحياه كامله.
فهمنا؟ الوغ شكرا لكم، تصبحوا على خير.